واش الخوت، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. معكم سنجو برايدر، فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم الدراري كاين واحد ال concept جديد ديال المرايات غنجربهم في الموتور. المهم الموتور هو هذا. بالنسبة للمرايات اللي راكبين فيه راه مرايات باتمان. انا خاصني نشونجي هادو، باغي نجرب ليه كاع الماركات اللي كاينين ديال باتمان. donc جبت ثلاثة ديال les marques هما اللي لقيت. صراحة الله قلبت واحد la marque غابره الدراري، ما عمركم شفتوها تقريبا. جبتها اليوم نركبها ونشوف الامور كي غادي يطلع داكشي. المهم بالنسبة للباطمان العاديين هكا دايرين. بالنسبة لهادو راه ريزوما الدراري، هادو راه ال original الدراري، ها هي مكتوبة هنايا. هاد راه الريزوما ديال ال original. كاينين les copies، راه هي جبتها نوريها لكم عندي هنايا في الشكاره. بطبيعة الحال هذيك ال copie رخيصة الدراري، ولكن هادي راه غاليين شوية الدراري. Donc في بلاصة ما سميتو دابا نوريكم مرايات، خاصني نوريهم لكم بثلاثة باش تشوفوهم. المهم الدراري بالنسبة للمرايات، الماركة الاولانية اللي معنا هي ديال باتمان العاديين. هادو هما العاديين، هادو هما الرخاص كاع الصراحة الله. ثاني ماركة خاصني نجربها هي هادي ديال باتمان ديزاتي ماكس. ثاني ماركة خاصني نجربها هي هادي ديال باتمان فراشه، نشوف كي غيطلعوا. وثالث ماركة donc هي هادي هي الماركة الثالثه، وهادي هي الغابرة كاع. صعيب ما عمرك شفتو هادي، قليل اللي شاف هادو، قليل اللي خداهم، ولكن غنجربهم الا جاو ليا مع الموتور غنخليهم الصراحة الله. هادو تقالو و d'origine هادو الدراري، ماشي الومنيوم، هادو راه حديد. بالنسبة لهادو الدراري راه هما هادو نيت، راه هما هادو نيت. الصراحة الله ما غاديش نركبهم، ما غاديش نجربهم لكم في هذا الفيديو هذا، حيت هما اصلا كاينين هنايا. وبالنسبة لهادو راه عاديين الدراري، كما قلت لكم هادو d'origine، الريزوما هي فين مكتوبة. Donc راه نفس المنظر، نفس الشكل، نفس la méthode باش كيخدموا بجوج، يعني ما كاين لاش انني نجربهم، راه بحال بحال تقريبا، نفس العبار، نفس كلشي، ماشي مشكل. Donc غنبدا direct بهادو، خاصني نركب هادو دروكا نوريكم الفيديو، وطبيعه الحال غنتيستيهم. بالنسبة لل test ديال هادو راه راكبين في الموتور، الفيديوهات كاملين فيهم، ولكن هادو هما جداد خاصني نتيستيهم لكم بالرجوله هادو دغيا. بالنسبة للدراري المرايات ديالنا هكا كيجيو واعرين الصراحة الله. نحاول نركبهم دغيا، غنركبهم غير بالفيسات ديال القدام باش ما يتضروش ليه. خوت بالنسبة لهاد ال vis هذا لقيتو طويل بزاف، donc ما يخدمش ليا. غنركب بها سميتو هادي فيها فيسات خاص. هذا مزيان. خو يكون هو هذا معلم، جبت داكشي عبار. Donc نعاود نركب. هلو هلو. نحاول نزرب على داكشي. ناضي. شنو هي الاخرى؟ اي نحاول نركبها في الجهة الاخرى دغيا. واو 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 الدراري ما يمكنش. شفتوا الدراري داكشي كيطلع ناضي، اللهم بارك. صراحة الله هادو كيعجبوني، من امتى بغيت نركبهم معليش. صراحة الله ما تجيوش على هاد القرن هذا، راه تهرس ليا، طاح ليا الموتور وتهرس معليش. Donc اول حاجة غنديرها خاصني نتيستي الموتور، نمشي نتيستيه دابا، نتيستيه في هاد الطواله هادي، نتيستيه هنا نشوفو. نشوفوا المرايات كيطلعوا واش ناضيين ولا ماضيينش. بسم الله. الدراري داكشي كيطلع، نقادوهم على حساب la barre. ناضيين ولا ما ناضيينش؟ ناضيين. Oui. كيبان الموضوع، كيبان مهيب بصراحة الله. اللي شاف يقول هي غدا هي كيتعلم. الرجل اللهم بارك مهيبين وكيبينوا الصراحة الله مزيان. هادو الدراري ناضي هيد عليها، ولكن خاصني تيستي الكبار الكبار. ويوا الدراري بالنسبة للكبار راه ما يمكنش، بالنسبة للكبار والله ما يمكن. عرفتي كي دايرين؟ بلاتي نطفي مزيان. ضربوا معايا ال look ديالهم كي داير، كيبانوا assortis مع الموتور، يبانوا ناضيين الصراحة الله. حتى في السده ديال الريح كيبانوا ناضيين. شتا كدا يطلع بحال كاشمانات على اليدين، تيبانوا بحال كاشمانات. هادو ناضيين اللهم بارك. طق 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 طق. ناضيين الدراري، ناضيين بالرجول. هادو نعطيهم 10 على 10. خاصني دابا نحيدهم ونتيستي الاخرين. ثالث حاجة الدراري معانا باتمان nouveaux جداد. هادو الخوت ناضيين الصراحة الله. شو كي طالعين ناضيين. هادي اليمنية خاصني نركبها في اليمين، كتجي بحال ما هكا الدراري. دابا الاشكالية اللي في هادو انهم تيخدموا من ماطر كبار، بحال واش يخدموا لي. عرفتوا علاش؟ لان طوال بزاف. خور خور خور، شو قداش طوال، خرجين على ال guidon بشي 3 سنتيم تقريبا. معليش خاصني نركبهم بالروج ولا نشوف كي غيطلعوا. ضروري ما نتيستيهم. الموتور كيبان محشر قدامهم. الدراري الاخر ضربوا لي على المرايات كي جايين مع الموتور. وحق ربي التناضين بالرجوله. هادو الدراري تقال شو كيجاو مع الموتور. شوف من القدام، ويلي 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 ويلي. والله الا كاين فرق، كاين فرق ما بين هادو والاخرين. بلاتي تبارك الله. شو donc دايرين بحال الجناوح داكشي ديال النسر. خرا الله يبارك. donc حتى هما خاصني نحلهم. شوف كيطلعوا مع الموتور الدراري. هادو مرايات بالروج ولا كيبانوا بعقلهم وناضين. بالنسبة لهادو الدراري راه غابرين جا بصح، راه قلال في السوق. الا بغيتيهم خاصك تقلب عليهم شحال. هادي خاصها شوية ديال الصيار، هادي خاصها واحد شوية ديال الصيار. مزيان. هادو الدراري كبار بالرجوله، خاص يكون عندك بروتيجات بحال هادو. وبالنسبة للماطر اللي كيجيو معاهم، كيجيو مع الاكس ا دي في، كيجيو مع الزيد 1000، الزيد 800. مازال الامتياز محال، يقدر يجي ويقدر ما يجي، ولكن بالرجوله هادو راهم مهيبين وتقال. ولكن الاكس ا دي في راه كيجيو assortis مع الموتور. donc غنمشيو نجربو هادشي كي غادي يطلع. طبيعة الحال ضروري ما جايش واحد. هرباني الصراحة الله، هادو هرباني الصراحة الله، كبار وكيبينوا كلشي تقريبا. يبانوا بحال النسر. هادو مرايات ناضيين بالرجول. الرجولة تاع هادو الدراري غنعطيهم 10 على 10 مرايات ناضيين صراحة الله. صراحة الله بالنسبة للماطر الصغار ما كنظنش واش يجيو معاهم، لأن الا مشى طاح ليك الموتور غيتهرسو un peu على قبل ال batterie. Donc الدراري هكا كي طالعين دابا. الدراري خيروني في الكومونتيرات، قولوا لي اينا ماركة غنركب. بالنسبة لهاد الماركة هادي راه خاصية هادي تكحاز، الا مشيت تا كحازيت هادي شوية، فهمتي؟ حيت دابا هادي بلاتي نوريكم كيف. دابا هادي خارجه بواحد تقريبا نقولوا واحد سنتيم ونص ولا شي حاجة، لان جات تقريبا مع ال protège. طبيعة الحال هذا ال protège هذا غنبدلو لان تهرس، غنجيب واحد اخر جديد. Donc وبالنسبة لهادو خاصهم بالرجوله يزيدوا يتكحازوا، لان علاش اصلا هادي هنايا لا رديتو البال هنايا شتيه هذا كيتحط فوق هذا، ماشي بحال هذا، هذا كاين واحد l'espace بينه وبين هذا. Donc هذا خاصو يزيد يكحاز شوية لهاد باش يكون على هاد العبار هذا، وغنكحز كسيراتون وكذا باش يجيني تقريبا هما هادو. Donc الدراري هادو هما المرايات ديالنا. قولوا لي في الكومونتيرات اينا ماركة غادي نستعمل. بطبيعة الحال راه قلت لكم دابا، هضرت لكم عليهم كاملين، قلت لكم اينا ماطر غير كيجيو معاهم. بالنسبة للعاديين ديالنا الباطمه العاديين راه كيجيو مع اي موتور، ولكن بالنسبة لل deuxième، deuxième نقولوا deuxième زعما الاخرين اللي جربت قبل من هادو، هادوك تيجيو تقريبا حتى هما مع اي موتور، ولكن هادو spécifique المواطر الكبار لانهم صراحة الله تقال وازنين حديد ماشي الومنيوم. هادو الدراري تقال ديال بصح يعني وحديد ماشي الومنيوم، يعني الا كنت بغيت تركبهم الموتور صغير ما يخدموش ليك اصلا، تيخدموا مع المواطر الكبار كما قلت لكم حديد اللهم بارك. هادو الا مشات طاح الموتور ما تيوقع لهم والو، ما كنظنش واش يوقع لهم شي حاجة لانهم صحاح ديال بصح. وطبيعه الحال فيهم هذا ال design هذا واعر، ضربوا لي هذا ال design ديالهم داير بحال ما هكا مراية اللهم بارك. صحاب المواطر الكبار كنصحكم هاد المرايات بالرجوله الدراري، ولكن تقلال. المهم بغيتوهم راه كاينين موجودين متوفرين، نقدر ندبر لكم عليهم الكمية اللي بغيتو، ولكن واخا هكاك قلال في السوق، يعني غتسناو مده باش نجبدوهم لكم الصراحة الله. هذا ما كاين الدراري في التركاب. دابا راه ما دائما كنفكركم، هذه ثالث مرة غنفكركم ونقول لكم قولوا لي في الكومونتيرات اينا ماركة غنركب. انا الصراحة الله الماركة الاخرى اللي عجباني انا نوريهم لكم دابا ونديطاي لكم في المسائل. بالنسبة للدراري لهادو انا الصراحة الله هادو عجبوني لان جاو ليا مع الموتور بواحد الطريقة اللي ما يمكنش غنركبهم دابا نيت. الصراحة الله ما غاديش نتسنى سميتو غنركبهم. المهم نتوما في الكومونتيرات خاصكم تقولوا لي اينا ماركة غنستعمل. واخا انا صراحة الله هاد جوج استعملتهم، زعما هادي استعملتها ولكن هادي غنزيد نستعملها دابا، غنركبها نشوف كي غتجي ليا مع الموتور. عجبوني الصراحة الله، حمقوني بالرجوله هادو الدراري. كما قلت لكم راه هادو راه ما كاينينش في السوق، هادو الدراري never واش غتلقاهم في السوق. الا لقيتيهم غتلقاهم بواحد الكمية قليله. علاش؟ لان ال raison الدراري هي اللي كتهضر. بالنسبة لهادي انا راه وريتهم لكم في البداية ديال الفيديو، ما mauvaise affaire، مزيانين للدراري المواطر الصغار، C50، البيكان 33، الصانيه الى اخره. هادو كاملين المواطر كيجيو معاهم، كيجيو ناضيين صراحة الله. وتا هادو بالنسبة لهادو راه حتى هما راه كيجيو مع الموتور، كيجي داكشي يا سلام مهيبين. غنعاود نركبهم دابا وطبيعه الحال غنكمل بهم الفيديو. وهادو الدراري، هادو الدراري نعاود نقولها لكم الدراري، هادو راه ما يمكنش الدراري كي تيجيو طبوا لي على ال design تيبان بحال شي نسر. وعندهم عندها كاين ال fixation هنايا، انا نوريكم كاين ال fixation هنايا، عاود كاين boulon هنايا لتحت، او boulon عاوتاني ديال الزيار، كدورهم كيما بغيتي حيت كيزيدوا يدوروا. الا رديتو ليا البال هاد اللعيبة هادي خاصها تجي نيشان، خاصها واحد شوية ديال الدورة باش تجي نيشان. عاد هاد ال boulon هذا الاخر هذا اللي هنايا هذا تا هو تيدور، donc داكشي كيجي ناضي اللهم بارك. المهم الدراري هذا ما كان في هذا الفيديو هذا، وريتكم الصراحة الله المرايات ديطاينا في المسائل، وجبت لكم ماركة غابره الصراحة الله، ولكن راه من دابا لقدام غتكون في السوق. Donc الدراري هذا ما كان في هذا الفيديو هذا، كان معكم سيرجيو برايدر. عندكم تنساو عاوتاني نقول لكم اخر مرة، هي عندكم تنساو تقولوا لي اين ماركة غنركب. نعاود نركب باطمان فراشه اللي تقولوا لي راه موجودين في السوق والصراحة الله رخاص. وبالنسبة للثمن نسيت ما قلتش لكم الثمن ديالهم الدراري. بالنسبة للباطمان العاديين ال simple القدام اللي وريتكم في البداية ديال الفيديو، هذوك الدراري دايرين من 100 حتى 120 درهم، هذه هي الثمن ديالهم في السوق. بالنسبة للثانيين ديال باتمان فراشه اللي فيهم المراية في الراس كدور بحال ما هكا، هادوك الدراري حتى هما دايرين من 120 حتى 150 درهم على حساب فين كاين. يقدر كنتي انت في كازا ولا في شي مدينة قريبه لا سميتو، يقدر تاخذهم بقل. وبالنسبة للاخرانيين اللي هما هادو، بالنسبة لهادو الدراري راه دايرين من 200 درهم حتى 250 درهم، وكاين اللي كيبيعهم حتى ب 350 درهم. المهم الدراري بالنسبة للاثمنه راه ما يمكنش نجزم لكم عليهم، ولكن الاثمنه الرخاص هادو هما اللي جبت لكم. كل واحد كيبيع داكشي اللي بغا، لان السلعة باقا ما كايناش في السوق، يعني كل واحد هي المهم هذا هو البيع والشراء. المهم انت كتقلب على ارخص واحد والثقة وكتاخذ من عنده السلعة ديالك. هذا ما كان في هذا الفيديو الدراري، كان معكم سنجو برايدر، peace لكم الدراري. تسناو الفيديو ديال الطيحه ديال الموتور، راه طاحت واحد الطيحه ديال الموتور، صراحة الله تفدات شوية من رجلي ولكن هانيه، صراحة الله واحد الطيحه عالميه. كاين الفيديو ديالها، صراحة الله كنوجدو دابا وغنحطو لكم. وطبيعه الحال كاينه تسافير عاوتاني، ضروري ما خاصناش نسافروا لان دابا قريبه الشتوى، وراكم عارفين ملي تكون الشتاء خاصك تبقى في الدار، ما خاصكش تمشي بالموتور. donc الدراري تسناو عاوتاني التسافيره. كان معكم سنجوب رايدر، peace لكم الدراري. ما تنساوش like، abonner الا كنتي اول مرة تابونا. peace لكم الدراري، تهلاو. بالنسبة للمرايات اللي ركبت هما هادو، عجبوني صراحة الله، كيجيو ناضين وكيبينوا بزاف.